السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير، اموركم على ما يرام. اليوم البنات جيتكم فيديو جديد في نهار جديد، produit جديد كيف ما تعودتوا عليا، اللي نهضر لكم عليه على حسب تجربتي الشخصية كيف ما ديما، والراي ديالي فيه و le prix ومنين تاخذوه، كيف ما تعودتوا في كاع les vidéos السابقة البنات. donc اليوم البنات جيت نهضر لكم على هذا ال produit هذا ديال la marque Cosmia البنات، c'est une crème hydratante. باش نهضر لكم على رايي فيها البنات اللي بغات تاخذها. Donc البنات هذه c'est une crème hydratante، كريم مرطبه البنات للبشره ديال la marque Cosmia، البشرة الحساسه، حيت انا بشرتي البنات حساسه، انا ما بين حساسة ما بين oui كتاخذ انها بشره ماشي عاديه، انا بشره ديال بشره حساسه. donc خديتها باش نجربها البنات parmi كاع les produits اللي كنت كنجرب، اللي راكم شفتوهم كاع في les vidéos السابقات، في les vidéos السابقين، les crèmes اللي كنت كنجرب اللي شكرتهم ليكم كاملين اغلبيتهم، وقلت علاش لا ما نجربش هاد la crème هادي Cosmia حتى هي، نشوف شنو غادي تعطي. و de toute façon ما بقيتش كنلقى البنات داك la crème اللي كنت كنستعمل سابقا ديال ما عرفت سميتها هي، ما عرفت انا ما عقلتش على سميت la marque ديالها، لا ما عقلت. المهم تنتفكرها ونقول لكم عليها، لانني ما بقيتش كنلقاها، واش ما بقات، واش زعما la marque ما بقاتش خدامه ولا ما عرفت، ما بقاش كاع في كاع les supermarchés اللي كنمشي نتقدى منهم ما كنلقاهاش كاع. كانت زوينة وكتبقى بزاف مده طويلة. ديكو البنات انا نهضر لكم على هادي، نتوما la boîte كتجي هكذا باش تعرفوها كيف دايره. كاع البنات اللي في المغرب كيبغيو ياخذوها aussi باش ما ياخذوش contrefaçon، راكم عارفين هما المكياج كياخذوا contrefaçon، يقولك هذه هي، والله الا هي فهاد الحالة. De toute façon الناس هذه كتكون لداخل la crème داير la boîte، كنعطيكم الشكل كيف ما هو، حيت انا كن viser plus les filles du Maroc، يعني البنات من المغرب ولا البلدان العربية اكثر من البنات اللي في فرنسا ولا في اوروبا en général، راهم عارفين كيشريو هادشي، عارفين شنو كاين، وتا هما انا بغيت نفيدهم، انا راه بغات تشريها تعجبها تشريها. Mais plus بنات البلاد ولا بنات الوطن العربي، علاش؟ حيت ما كيكونوش عارفين، ما كيكونوش مولفين ولا متوفرين على هاد les marques هادو ولا هاد les produits. du coup ملي كتعرفيها على la marque ولا على هاد ال produit كتمشي تشري، كتمشي تقلب عليه نيت وتشريه. ماشي بحالنا هنا في اوروبا، راه كاينين كاع les supermarchés، كاع كاين كاع في les grandes surfaces، فهمتوا؟ يعني كتشوفي ضروري تشوفي قدامك وتبغي تجربيه وتاخديه، فهمتوا؟ هذا علاش. دوك البنات نهضر لكم على تجربتي الشخصيه. هاد الناس هاد الكريم البنات هي كريم زوينة مرطبه للبشره، انا عجبتني بزاف. البشرة كت absorber ها direct، كتشربها ما كاين حتى مشكل، ما كتخليش داك l'effet مزيات ولا l'effet بحال دير شي حاجة في وجهك، بالعكس كتاخد كديريها بحال ما دارتي والو، والبشره كتاخدها direct وكتحس بوجهك رطب، فهمتوا؟ هذا هو الاحساس ديالي. de toute façon crème مرطب كنشريوها على حسب هاد l'effet. انا من وجهه نظر البنات عجبتني، من بين احسن les crèmes مرطبين اللي جربت، زوينة. تقولي لي واش الا بغيتي تاخديها مرة اخرى تاخديها؟ عادي ناخدها حيت عجبتني، والثمن ديالها ما غاليش، خديتها بشي 2 الاورو شي حاجه، يعني 2 الاورو، غالية 3 اورو، قول 30 درهم مغربيه، 600. donc ما غالياش. جاتني انا كاع les crèmes كيتباعو هي ارخص وحده فيهم بانت ليا زعما. de toute façon هادشي اللي كاين، قلت لا تنجربها نشوف واش هي احسن ولا هي moins. زعما هي في الحقيقة effet زوين واعره، تعجبكم البنات. انا نصيحة مني اللي بغات تاخدها تاخدها، راها زوينة ورخيصه وحقا ما غالياش، لان البنات les crèmes hydratantes خاصك تعرفي راه غاليين، بداو كيغلاو، كاين 5 6 اورو. de toute façon crème hydratante راه كريم، انا بالنسبة لي كنديرها crème de base، فهمتوا؟ يعني كندير الطبيب شو هذا كندير foundation. هذا ما كان. ولا في البرد، حيت حنايا البنات ساكنين في اوروبا وداكشي البرد السميقري وداكشي ضروري وجه كينشف، خصك ضروري دير crème hydratante. De toute façon هذا علاش قلت لكم انا هذه ارخص ما يكون، هي جوج فاصلة كدا، ما بقاتش عقله de base، mais قريبه 3 اورو، والتباقي ما كاين، كاين 5، 6، 7، 8، انت غاديه. المهم هادي اقل اللي في l'endroit اللي خديتها انا، في البلاصة اللي شريتها هي هادي. وشتا سميه، قلت والله تنجربها، هاد la marque معروفه، اجي نجرب ال crème hydratante ديالهم واش زوينة ولا لا، حيت جربت كاع les marques الاخرين ديال نيفيا، ديال ما بقيتش عاقلة على سميت، كثروا عليا بنات les produits، كثروا عليا les marques ولا ما بقيتش عاقله. المهم راهم كاينين les vidéos البنات في القناة ديالي، الا بغيتو تدخلوا شوفوهم وجربوهم. اللي قلت لكم عليها زوينة زوينه، قلت لكم عليها خايبة خايبه. ديال وبزاف غارنيي، المهم جربت بزاف. Donc البنات هذه اللي بغات تاخذها زوينة ورخيصه خذوها، فهمتوا؟ انا لا جيتي تقارنيها لي هادي بهادوك اللي كنت كناخذ قبل، هي جاية في نفس ال niveau ديالهم، زوينة بحالهم، فهمتوا؟ ولكن ماديا ولا oui ماديا رخص منهم، donc ناخذها هي، بما انها نفس ال qualité نفس، ناخذها هذه، فهمتوا؟ Donc هادشي اللي كاين البنات، اللي بغا ياخذوها خذوها، زوينة تعجبكم نتوما. بالنسبة للبنات البشرة الحساسة كنهضر، ما كنهضرش على البشرة العادية والبشره اللي دهنيه، ردوا البال البنات لهادشي، هذه البشرة الحساسه. انا ما جربتش ديال البشرة الدهنية ولا البشرة العاديه، حيت تقدر وحده حوايج تجربها ما تعجبهاش ولا، فهمتوا؟ تقول لا، ديك الهضرة اللي قالت ماشي هي هذيك. انا كنهضر على البنات اللي بشرتهم شنو؟ حساسه، ديريها غترحميني عليها، زوينة غتعجبك. Donc de toute façon هي مديوره لي البشرة الحساسه، انا ما رديتش البال، يمكن كاينه البشرة العاديه، البشرة المختلطة ولا البشرة الدهنيه. المهم انا بشرتي حساسة كناخذ بشره حساسه، ما كردتش البال les produits الاخرين، فهمتوا؟ اللي انا ماشي intéressée بيهم. دوك البنات اللي بشرتها حساسة خدي هادي غتعجبك وغتستحملي عليها ورخيصه. هذا ما كان البنات، كما قلت لكم انا قلت لكم الثمن، قلت لكم خديتهم les grandes surfaces. شنو هما les grandes surfaces البنات اللي ما عارفينش في المغرب ولا في البلاد العربيه؟ هما les grands supermarchés، يعني في ملي كنتقداو كارفور ولا، فهمتوا؟ انا خديتها من اوشون ديكو البنات. تلقاوها في je pense تلقاوها في اوشون، تلقاوها في مارش، تلقاوها في كارفور je pense. انا ما كنتقداش بزاف من كارفور، انا كناخذ من بزاف، انا كنتقدى من اوشون، ماتش، ليدل و Grand Frais، هادو هما les supermarchés كنتقدم. Grand Frais de toute façon ما فيهش les produits cosmétiques، فيها الخضرة وال dessert، هذا ما كان. Donc انا قلت لكم dans les supermarchés كنتقدم منهم شهريا، هذا ما كان. Donc البنات نتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، نتمنى نكون فدتكم في هذا الفيديو، وما تنساوش البنات subscribe و j'aime القناه، وما تنساوش هاد ال produit اللي بشرتها حساسه، crème hydratante زوينة البنات، هذه تعجبكم ورخيصه. هذا ما كان، بغيتو تاخذوها تاخذوها من تم. الناس في المغرب تاخذوها، يمكن تقدر تلقايها، شوفي تقدر تلقايها ما عرفتش انا، حيت كل supermarché شنو كيبيع في الميك اب، فهمتوا؟ في la catégorie cosmétique كاين اللي كيدير des marques وما كيديرش des marques، فهمتوا؟ يقدروا يديروا مايبين وما يديروش في الكوسمية، يقدروا يديروا je sais pas moi، يقدروا يديروا بورجوا وما يديروش les autres marques، فهمتوا؟ حيت ما يمكنلهمش يديروا كاع كامل، الا كان ال supermarché ولا كان كبير بزاف، فهمتوا؟ تما كيكون بزاف ديال choix ديال الميك اب وديال les produits cosmétiques، المواد التجميل البنات. هذا ما كان. Donc اللي ما لقاتهاش في هذاك البنات خذوها par internet ولا شوفوا شي page كتبيع هاد les produits cosmétiques وداكشي. انا عطيتكم الثمن هنا ديال فرنسا باش تشوفوا نتوما الثمن ديال المغرب وتشوفوا الفرق واش شحال كيزيدوا عليكم تما. هذا ما كان. Donc البنات نتمنى لكم خفيفة ظريفة على قلوبكم، نتمنى نكون فدتكم. نتلاقاو ان شاء الله ب produit جديد نهار جديد. Bye bye، بسلامه عليكم.